سلام بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد لا فيديو غندير واحد نقدم لكم واحد لا غوسيت ديال واحد لو كيك او شوكولا اللي تيجي فريمون زوين بواحد لا صوص. نتمنى تعجبكم هاد لا فيديو ونخليكم مع طريقه التحضير. هاد لو كيك او شوكولا تنحتاجو 3 البيضات، هو نورمالمون غير 2 البيضات، مي انا عندي البيض صغير يعني درت 3. نص كاس ديال الزيت، 2 كيسان ديال السنيده، نفس الكاس تاخذوا به العبار. انا ما درتش 2 كيسان عامرين، درت غير 2 كيسان لارو، مابغيتش نكثر السكر. واحد ساشي ديال الفانيلا، واحد كاس الحليب اللي خاص يكون دافي، كاس ديال الكاكاو، و2 كيسان ديال الدقيق، وهاد البيكين باودر. او لا ما عندكمش، عندي ديال 20 غرام. الا ما عندكمش ديروا غير ساشيات عاديين ديال الخميره ديال 8 غرام، نديروا منهم 3 اولا 2، نديروا 3 باش نبداو هاد لو كيك. دونك نديروا 3 د البيضات، تنديروا معاهم داك الساشي ديال الفانيلا، جوج كيسان ديال السنيده اولا 2 كيسان لاروك، كل واحد على حسب الذوق ديالو اشنو تيبغي. تنضربوهم وتولي عندنا هاد الميلونج بحال هكا، اللون ديالو غادي البيض. تنزيدو داك نص كاس ديال السنيده، تنزيدو دابا داك الكاس الدافي ديال الحليب، من بعد تنزيدو داك الكاكاو، كاس الكاكاو، و2 كيسان ديال الدقيق مع داك البيكين باودر. تنديرو داك الكاس ديال الدقيق الاولاني، تنغربلوه باش ما يتكورش لينا.
كنحركو. نزيدو داك الكاس الثاني ديال الدقيق. نديرو فوق منو داك البيكينغ باودر. دابا تنزيدو داك الكاس ديال الكاكاو اللي بقى لينا. تقدروا تستعملوا الكاكاو الموم اولا الكاكاو الحلو اللي تنديرو مع الحليب. الا لاحظتوا هنايا جانا داك الكيك جانا بحال ثقيل، حيت مازال ما كملتش المقادير كاملين. يعني هنا كيف كاين داك لاستيوس اللي غادي نزيدو باش يجي الكيك يجي زوين. من تنحركو داك الكيك ديالنا بحال هكا مزيان، يعني اخر حاجه تنضيفوها تنزيدوها عليه هي كاس ديال الماء اللي يكون سخون. يعني فريمون الماء يكون طايب من المقراج، ديرو يكون الماء مغلي بحال هكا كيف تشوفوا سخون، وتنحركوها. كيف تشوفوا بعد ما زدت الماء، الا لاحظتوا هنايا جاني الكيك جاني جاري، يعني مازال سائل بزاف على حسب الدقيق، النوعيه ديال الدقيق اللي درت ما شربش ليا. يعني في هذه الحاله تقدروا تزيدوا يعني الطحين، غنزيد معلقه كبيره ديال الطحين حتى نحصل على داك القوام اللي بغيت، حتى الكيك يتقل ليا شويه اكثر على هكا. دابا كاينين الناس اللي غادي يديروا هاد المقادير بحال هكا ما غاديش يحتاجوا يزيدوا غير الطحين. دابا انا نزيد انا في الاخر، وكاين اللي غادي يزيد يعني على حسب الطحين اللي نتوما عندكم. دابا زدت انايا معلقه ديال الطحين. دابا سي بون هكا جاني هكا مزيان. يعني في الطوطال ديال الطحين شحال خدا ليا 2 كيسان ونص ديال الطحين، يعني 2 معالق كبار عامرين، يعني بحال 2 كيسان ديال اللي خديت بهم العبا، يعني 2 كيسان ديال العنبه ونص. تيولي بحال هكا، ما هو ثقيل ما هو خفيف، يعني العجين ديال اي كيك اللي حضرته. دابا تناخذ المول اللي ديجا انايا دهنته بالزيت ولا بالزبده، ودرت فيه الدقيق ودرت فيه حتى الكاكاو.
الا لاحظتوا بالنسبه للكيك ملي تيكون كيك او شوكولا، من الاحسن ان بلاص ما ديروا الطحين ديروا الكاكاو بلاصه الطحين. انا درت الطحين ودرت حتى الكاكاو باش ملي تقلبوا ما تيجيش داك الفاس التحتاني ديالو فيه داك البيوضيه ديال الطحين ولا ديال هذا، تيجي يعني نفس اللون ديال الشكلاط، تيجي الكيك كله يعني نوار. تنفرغوا داك الميلونج ديالنا هنايا. فوالا كيف قلت لكم يعني شعلت عليه غير من التحت، تيبان لي داك لو كيك بدا تيطيب، يعني عطات الريحه ديالو وتنفخ. عاد غادي نزيد نشعل الفوق ونخليه مازال شويه عاد نطفي عليه، يعني كل واحد على حساب الفوق ديالو عاوتاني. دابا غادي نصوبوا واحد لاصوص شوكولا باش نسقيو بها داك الكيك ديالنا باش ما يجيناش ناشف ويجينا معلك. تنحتاجو فيه كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كاس ديال سنيده، وكاس ديال الكاكاو. تنحركهم في مولينيك حتى نحصلوا على واحد الصلصه. تناخذوها تنشعلوا عليها العافيه مهيله وتنسخنوها شويه هي وتنخليوها حتى تبرد باش نسقيو بها الكيك ديالنا. كيف تشوفوا بعد ما طابت لنا الكيكه ديالتنا تتجي بحال هكا، تتجي فريمون زوينه ولذيذه. وهاد لاصوص اللي كنا صوبنا ديال الشكلاط اللي غنسقو بها الكيك، باش الكيك يجينا مشرب بداك لاصوص مزيان وتدخل فيه، غادي ناخذ واحد الفورشيط وغادي نتقب الكيك ديالي وعاد غادي ندير فوق منه داك الصلصه بحال هكذا. نحاول نبيكيه هكا من الفوق. الا كان الكيك سخون لاصوص تكون دافيه يعني بارده، الا كان الكيك بارد لاصوص تكون سخونه، يعني ديما العكس. صافي دابا غادي ناخذ داك الصلصه ديال الشكلاط بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يديروا هاد لاصوص ديال الشكلاط ماشي ضروري انكم ديروها، يعني كل واحد والذوق ديالو. بالنسبه لي انا تنبغي يعني فريمون تنبغي الشكلاط بزاف وداكشي علاش نفضل انني نديرها. كاين الناس اللي بغيو يديروا مثلا بانيت شوكولا دهنوها من الفوق، ولا ديروا غير الحليب بنسكوي وتسقيوها فيه، ولا ما ديروا كاع نتوما حتى شي حاجه تسقيوها غير بالليمون ولا هذا. مي هاد الوصفه هذه كيف يعني من العنوان ديالها باينه، يعني كيكه ديال العشاق ديال الشوكولا، يعني داكشي علاش درت فيها كلها فيها الشكلاط.